خوتي السلام عليكم، معكم ايوب. اليوم ان شاء الله نشرح لكم logiciel AutoCAD، واحد logiciel اللي كيستعملوه الناس بزاف سواء في الخدمة سواء في القرايه. تنقدروا نديروا به des dessins 2D و 3D. Alors الشرح ديالنا يكون بسيط وممنهج وبالدارجه، اللغة اللي تنفهموها كاملين على بركة الله. بعد ما تانستالي l'AutoCAD وكتحل باش تخدم فيه، هذه هي l'interface الاولى اللي تتبان لك، سميتها dessin 2D et annotation. كاينه interface واحدة اخرى سميتها modélisation 3D، نفس ال contenu ولكن غير الشكل اللي تيختلف. وكاينه اخيرا AutoCAD classique اللي انا شخصيا تنفضل نخدم فيها. نقادو l'interface ديالنا. هادو ce sont des barres d'outils اللي كتقدر ديبلاسيهم كيف ما بغيتي، تحطهم فين ما بغيتي. اول حاجة l'AutoCAD كتكون من جوج ديال les espaces. كاين espace objet اللي هو اللي فيه حنا دابا كنديسينو فيه، و espace اللي كنشوف فيه présentation كيتسمى espace papier اللي كنديرو فيه ال représentation ديال les dessins. هادي سميتها la barre d'état. هاد la barre d'état مهمة بزاف، donc خاصك تلقاها ان شاء الله بعد ما تانستالي l'AutoCAD، sinon ما غاديش تخدم على راحتك. واللي مهم فيها بزاف هو l'accrochage و l'ortho. كاين هنا هادي la boîte de dialogue، هي واحد la personne virtuelle. À chaque fois كتكليكي على شي commande كتعطيك واحد ال message. الا عرف شي تعامل مع la boîte de dialogue مزيان غادي تخدم ب l'AutoCAD مزيان وكلشي غيجيك ساهل ان شاء الله. هادو les barres d'outils سميتها dessin، وهادي la barre d'outils modification هما اللي غنستعملو في dessin 2D. Par exemple حليتي l'AutoCAD وما لقيتيش هاد les barres d'outils، ساهله، كتمشي ل outils barres d'outils AutoCAD، كتلقى l'ensemble ديال les barres d'outils اللي كاينين. Par exemple نديكوشي dessin لقى تحيدات، واحد l'astuce اخرى الا لقيتي على الاقل barre d'outils وحده خارجه ما كاينلاش تمشي لهاد l'étape كاملة، كتجي فوق اي commande من هادو تكليكي ب la droite وكتخرج لك نفس la liste. ونعاود activer dessin ونديبلاسي modification هنايا وانت خدام. l'AutoCAD فاش يلاه تتحلو l'unité par défaut ديالو هي المليمتر. كاين بعض الناس باغيين يخدموا بالسنتيمتر وبعض الناس عفوا باغيين يخدموا بالكيلومتر. ما كاينلاش دير de conversion، كتمشي ل format contrôle des unités، تدخل هنايا تلقى la liste ديال les unités اللي تقدر تحتاج. OK وانت خدام. دابا غنشرحو الاهمية ديال la barre d'état. نبداو ب l'ortho ومن بعد نمشيو l'accrochage. Par exemple بغيت واحد الخط طويل، donc كنمشي ل dessin، commande الاولى سميتها ligne، la boîte ديالو كتقول لي spécifier le premier point، النقطة الاولى فين بغيتها هنا. Par exemple كنكليكي ب la gauche la souris. هنا كاين مشكل، انا بغيت خط يكون مقاد يمشي في X ولا في Y. X و Y هما هادو. هذا SCU l'abréviation ديال système coordonnées utilisateur. في 3D ان شاء الله تزيدنا واحد المعلم اخر سميتو Z باش يبين لينا 3 dimensions. Alors هنايا ما كاين لاش نبدا نقدر باش نجيب خط مقاد، كنمشي ناكتيفي l'ortho. لاحظوا الفرق، كيعطيني خط مقاد كيمشي في Y وفي X. OK ها هو الخط ديالنا. باش تفهموا الاهمية ديال l'accrochage، بغيت واحد الخط يدوز من ال milieu الفوق، واحد من l'extrémité لتحت، وواحد يجي perpendiculaire على هذا. غنمشي ل ligne عاوتاني، ال milieu غنبدا نقدر، l'extrémité تاعي غنقدر، وهنايا غنبقى نقدر. Donc هنا تجي الاهمية ديال l'accrochage. قبل فاش يلاه كتانستالي AutoCAD وكتحل، كتكليكي ب la droite paramètres cocher هادو كاملين. OK كتمشي لهنايا accrochage aux objets، كوشيهم كاملين. OK و اكتيفيها. فاش كنمشي ligne غادي نقرب لهنايا، هو تيروبيري ليا automatiquement l'extrémité. الا جيت الوسط تيروبيري ليا ال milieu، ولا جبت خط من الفوق لتحت كيروبيري ليا ال perpendiculaire. وبهذا غادي نكونوا فهمنا الاهمية ديال l'ortho وديال l'accrochage. تنتمنى خوتي مبدئيا نكون شرحت لكم شي حوايج اللي هما بساط ولكن مهمين وغينفعونا من بعد. في حلقات اخرى ان شاء الله غنبداو نديرو travaux pratiques، غنبداو نديرو des dessins ونحاولوا نرسموهم. غنبداو ب 2D ومن بعد ندوزو 3D. 3D ماشي شي حاجة الا فهمنا 2D مزيان. تبارك الله عليكم، وما تبخلوش علينا بالاقتراحات وبالنصائح ديالكم. السلام عليكم.